كمي كنيهم لو ما عاد طعمت رايزن تشيكنن سلطان كنسرحينا بحسب كوينا قد من خشنا مخدنا جن لايك شير كومنت سبسكرايب دغوركم كا سبسكرايب لاغوركم فاميلي مسايكونو كله تغبر لي يغني له ام حجنا بكشنا نخيب بحسب كنسرحها لو ما عاد نسرح رايز مش تشيكنينا نسرح مالتي من انتي كم ددلينا ها حجة أبزي chicken curry بالله chicken press أبزي شبرتي أبزي خميدري أبزي بربروني أبزي خان سلطة دهون رايس كأبزي عري بالله إذا هاجو إيطاليان سيزن بربر عري بالله حجة همينا مسرحة بحنسب كنا مسرحين أنا كل جزء نزاد ستيب بما يوعي حتى واي من البعض دخان أنا جركت أن حنمو كتريرنا منتن سم حدش تأتوا لهم كم زي عجيرنا هندفع عنا زي حجة هنقبرني عروف نفسنا نزاد ستيب زي عن رايس تخونني هو العاي أبزي حجة تاجير له سلسة ماي بزي عجير له حنت رايس حجة راسينات اللي نزاد ستيب زي زيت زي هقبري أبزي عروف كنت بالله حجة ترسن اللي زي زيت عروف حجة ذا chicken كنقبرينا حاتينا ينا زادوره تناي بريسيو بناي تقرينيا هم الحج حجة حاتيبه عنك تعلوه كن حاتبه لنا كل جزء أشياء تقول غيرنا أتري أبينا نحطه تجنا وصلنا حجة جاوي عقلك إني حاجة زيتي حجة تهجبري أخذت كتاين سبا أو كجبر لا كتم دليت نجو أنا بدي أحنت غير الله حجة هرجع غيرنا مسدا وسنايا أنت هنجبرينا هنكدناينا حجة هرجع أمس مساتلنا ذا chicken ذا دورهم أنت هنجبرينا حجة بربرة نطولنا حجة أنا بزيا حنت مانكا بربرة غير له مانكا نشوبة جندي ملت كم نفوتها بربرة لازم مسرايس لازم هنا خيمرنا منتن حجة أنت كنتينا شو قلت كنتينا زي أنا إشتي عكر شو قلت غير له حجة خميدرها ما حنسب كل أوتو وينا بلا ما أنت نسلت أنا بتحطوا عملتها مجمرياتها دوره دبلنا تترسنا من تنعجع عجع كيف حجة هم زي عند غيرنا كلهم ستايم دبر نحوا وسامش لهم كدنا حجي زي أسقال تبللنا خستاه نقبرينا سلطة نقبرينا حجي داي تحسيره سلطة نقبري حجي سلطة بدي أقرب لهم كم عكنا كم سبنا مالتي سلطة حسيبه حجي خميدة رزي مثيرة لهم كلهم مثيرة يعني بس ما هم من تنتجي زي حاصر من تن زي خميدة ريح كم بليتنا غيرنا نمطر أنا هم ناي سلطة عينت غير مثيرة لهم حجي زياد بربورنا هالواني هو بابريكا زيها قيح بيتا نتمر كعت بوخننا دحري كاني تيز بحلالو فيتامين سي لو زين كنت خرط قالو انا نسلاطه دخنا حج فحفحني سنكا حج دور هنا هنرينا صبت تمصالا ماينا قريبا لا تفلح
حجي زخرت خمسة عجينا نفتحينا بدلنا نفتحي غيرنا خمسة عجينا نفتحها كارتها تبغين عيننا كم ندلي تخرت أنا كنت غير له كم ندلي بس حسن ندلي زيتو نقفينا مالتي حجي خمسة خوينا نالنا الله حانت روز بزي عندي غير له رايس جن ماي جن سلسة أنا تقبر ما يندحر سلسة غيرنا له أين أتصنعني حجي بيك قبراي أنا بزي حق قبراي هبزي منفيك بدلنا نحسب أطرينا نحسبه حجي بزانا يروز شوكن قبرينا شوكا كندليتنا أنا بزي حانت قرن غير له بزي رايس أطري حسب يعمتي له سقاب صعدا ما يتوت ممكن كي يحرنه حجي بزي ما يفلي حتى لا زي ما يتسكي نستل حتى لنا في كرناينا تطلع حد حنصمس الجزء ما يكون زي لا مسفلت انت خندراينا كنترناينا هذه الناس انت خندرا اس نبراينا لو الجزء قام تبسل يا تشكن صبوت خينات لنا الله حنصب كنسنا هينا بس لنا منه صبوت خينات لنا اجي تهنجبرينا ازمارينو بزي هنجبرينا ازناي مدبخرتيتي ازي اجيرنا شو عطنا كشنا ترنقو السلام ترنقو الصبر كان زي اجيرنا زي عصيرنا كيتا صنع من تنا زي هنجبرينا تازمارينا اجي اجي تهنجبرينا زي بربراني بعدها في قلتي زي هاي ايطاليان سيزن ارجع اقرب لهم لزي حنت مانتا اجي كلاتي واجواتي واس بيت كلاتي وا اجي تهنجبرينا رايكو سابدينا وها هذا نهن اجي اروزنا هات بس لنا صبوت ما تعطلنا الله حج انت هنجبر لنا اور ما يكون جبر لنا نشتي كم زمرة كلنا من دي إذا هم جايين من كلنا تجوز سوي سلطة أنا هنجبرينا إذا قرض بنا بحققنا هذي هنجبرنا እጅ ታንገብሪና ንዛናይ ሳላጣ ድረሲን ኦ ሲዝንን እዚያ ክንገብራይና ሳላጣ ብዝትላለ እጅ አብዞም ግምጡሊና እጅ በዛም መጉ ጌርና ከም ዝክንጠሕና ኢና ነቲ ክደኽመልና እጅ ጥሒነያ እንደዚያ ኣብዚያ ክንቅንጥላይና ኣብዚያ ኣብ ድኾነ ኣብዚያ ብኬራ ንክገብራይ ሕጂ ከከም ንፈቶ ከከም ዕቅና እዚያ ጥዕምስ እያ ብጣዕሚ ሕጂ ብዚኣ ገምፂለ ኣለኹ ሕጂ እንታይ ሃገብረላ እየ
አቸቶ እዚያ አለ ትገብር ባልዛም እዚያ ጽቦት ያ ከም ዝተመኮ ገለተሊና ደሕረና ገለተ ኮይኑ እዚያ ኣይተሕረና ዘይተኻ ብዙሕ ጽቡቕ እንዲደሎ ዜንካ ካብቶ ጽቡቓት ሓንቲ እያ ኩሉ ግዜ ትጥቀመላ ንፀብሒ ክንጥቀመላ ንኽእል ንሰላጣ ክንጥቀመላ ንኽእል ካብዚኣ ኣገብር ጨውካ ኣነ እዚኣ እየ ዝጥቀም ንፀብሒ ንሰላጣ ንኩሉ ሕጂ ኸ ከም ድሌትና ሕጂ ኣነ ቁርብ ክገብረሉ እየ ጨው ሕጂ ከምዚኣ ጌርና ኺስና ኩላ ምስ ተቐረበት ሽክና ጽብቕቲ ኮይናትና ሕጂ እንታይ ክንገብራ ኢና ነዚኣ ኣዝማሪኖ ምሻብ ከረጢት እትያ ነይረ ኣብዚኣ ሕጂ ነታ ከረጢት የውፅእ ኣለኹ ራይዝና ካ ጽብቕቲ መፅያትና ሕጂ ሓንሳብ ክነፅንሐን ኢና እዚኣ ደርሆን እዚኣ ሩዝ ዋው ክጽብቕ ኮይናትና እዛ ችክና ራይዝና እቲ ኩለ ዝጠፍአኒ እዚኣ ሰላጣና ሲዝን ክንገብረላ ኢና ካልእ ክንፀራርብ እዩ እዚኣ ቦን ቁሩብ ዘይቲ ክገብር እየ ምንትን ከይትሕዘለ እዚኣ ክንገብር ኢና ኣብዚኣ ንእሽተይ ከከም ዓቕምና ሕጂ በዚኣ ክገብር እያ ኣነ እታ ራይዝ ኣብዚ ክገብራ እየ እዛም ጌርና ምድምድ ክነብል ኣለና ሽዑ እዛ ቢያትና ክንግምጥላ እዚኣ ጌርና ከምዚኣ ክትኮነልና ሕጂ ካብዚ ችክን ከዓ ከከም ዓቕምና ክንገብር ኢና ማለት እዩ እዚኣ ንሓደ ሰብ ተኣኽሉ ማለት ከምዚኣ ጌርና ሽዑ እዛ ሰላጣ ከዓ ብክልቲኦም ወገን ክንገብረልና ኢና እሞ ራይዝና ንዚኣ መሲላ ኣላ ጽብቕቲ ኮይና እዚኣ ችክን እያ በዝን ችክን ኣለዋ በዚኣ ከዓ ሰላጣ ኣለዋ ኣብዚኣ ከዓ ሩዝ ኣላ ሕጂ ብሓንሳብ ኮይና ክንጠቕማ ኢና ተባርከ ተቐደሰ ግበረልና ሕጂ ካብዛ ናይ ደርሆን ካብዛ ሩዝን እዚኣ ትመስል ንቐደም በሉ እሞ ራይዝና ጥዕምቲ ኮይናትልና ኣብ ገዛና ኮይና ንፈትና ፎኳስያ ንምሸት ንስራሕ ክንከይድ ከለና ንቆልዑት ንኩሉና እያ ትጠቕመና ማለት እዩ በዓል ቤትና ንደቅና ንዓና እሞ ብዘ ዘለና ዕድመን ጥዕናን ቴንኪዩ ሰማች ኩሉ ትገብሩለይ የቐኒየለ